حصاد لأهم نشاطات قطاع الشباب والرياضة مشاهدينا يأتيكم عبر قناة عين على الشباب عبر الويب. أهلا بكم. بداية أشرف مدير الشباب والرياضة والترفيه لولاية الجزائر طارق كراش رفقة ولي العاصمة يوسف شرفة وسيد كريم بن نور رئيس المجلس الشعبي الولائي والسلطات المدنية والأمنية على تدشين المسبح الشبه الأولمبي الشهيد العربي علي لبلدية الدويرة. تاريخه 1 نوفمبر من سنة 2020 وهو إحياء للذكرى 66 لاندلاع الثورة التحريرية المجيدة، وكذلك تزامن مع تاريخ الاستفتاء لمشروع تعديل الدستور، وبدورهم وزراء الحكومة أدى واجبهم الوطني ولا سيما وزير الشباب ورياضة سيد علي خالدي كذلك أدى واجبه الانتخابي. وزاريا دائما أين أدلت كذلك كاتبة الدولة المكلفة برياضة النخبة سليمة سواكري أدت واجبها الانتخابي وصوتت فيما يخص تعديل مشروع الدستور. وزاريا أين كرمت كاتبة الدولة المكلفة برياضة النخبة سليمة سواكري البطل إيمان خليف ابنة يارد بعد تأهلها التاريخي إلى الألعاب الأولمبية المقررة بالعاصمة اليابانية طوكيو في الصيف المقبلة، وذلك خلال حفل تكريمي أقامه المكتب المسير المؤقت للاتحادية الجزائرية للملاكمة السيد محمد شعوة مدرب لرياضة الملاكمة. كما استقبلت كاتبة الدولة المكلفة برياضة النخبة سليمة سواكري بطل ألعاب القوى لذوي الهمم العالية محمد بن رحال، حيث استمعت سليمة سواكري خلال جلسة عمل لانشغالاته وكل ما يتعلق بظروف التدريبات والتحضيرات لألعاب طوكيو 2021، فضلا عن التطرق للعديد من العوائق والمشاكل التي جعلته يفكر في الاعتزال، لكنه عقب هذا اللقاء تراجع عن فكرة الاعتزال وقرر العودة إلى التدريبات، بحيث جددت سواكري الدعم والاستعداد التام لمرافقته. وزاريا دائما أين استقبل وزير الشباب والرياضة سيد علي خالدي رفقة كاتبة الدولة المكلفة برياضة النخبة سليمة سواكري أمسية يوم 27 أكتوبر الماضي العداء البطل الأولمبي وأيقونة الرياضة الجزائرية توفيق مخلوفي. خلال المقابلة إذ أكدت سليمة سواكري على تجديد الدعم والمساندة للبطل الأولمبي توفيق مخلوفي لتحفيزه وكذلك بتوفير كافة الظروف والشروط اللازمة من أجل الإعداد والتحضير لخوض الألعاب الأولمبية بطوكيو 2021 وتشريف الرياضة الجزائرية ورياضة ألعاب القوى ورفع الراية الوطنية بين الأمم. في إطار الحملات الانتخابية لاستفتاء مشروع تعديل الدستور ضمت قاعة حرشة حسن تجمع أشرف عليه وزير الشباب والرياضة سيد علي خالدي، وهذا في إطار الحملات الانتخابية لاستفتاء مشروع تعديل الدستور. بمناسبة الاحتفال بذكرى المولد النبوي الشريف والذكرى 66 لاندلاع الثورة 1 نوفمبر 54 900 وألف، أشرفت كاتبة الدولة المكلفة برياضة النخبة سليمة سواكري على مراسيم حفل تكريم وعلى شرف ملاكمي المنتخب الوطني أكابر سيدات ورجال المتأهلين إلى الألعاب الأولمبية طوكيو 2021، وكذلك الملاكمين القدامى على رأسهم السيد الأخضر بن تومي أحد أبرز مؤسسي الاتحادية الجزائرية للملاكمة وحكم دولي سابق. كما أطلقت مديرية الشباب والرياضة والترفيه لولاية الجزائر دعوة للمشاريع بعنوان سنة الصحة والوقاية من الأخطار للقيام بكل عملية أو نشاط يهدف إلى الوقاية والتحسيس حول مختلف المسائل الصحية والأخطار خاصة المتعلقة بجائحة كورونا كوفيد-19 عن طريق حملات توعوية وتحسيسية، ومن بينها إعداد محتوى رقمي، فيديوهات قصيرة، ورشات عملية في أوساط الشباب بخصوص الصحة النفسية، تطوير مهارات التواصل، الوقاية من العنف. احتفالا بالمولد النبوي الشريف نظم المركز الثقافي في الدويرة احتفالية بمناسبة ميلاد خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، وبمشاركة إطارات المركز وبعض العائلات والأطفال، وجرت المناسبة باحترام التدابير الوقائية. أحياء للذكرى 66 لاندلاع الثورة التحريرية المجيدة، شارك دار الشباب خلف أرزقي بالفيديو الذي يحاكي تاريخ ثورة 1 نوفمبر 54 900 وألف مع البرعمة وعلي ريان. نتابع ولن عودة. يوم شهده التاريخ فخلده كحدث مهم من سلسلة الزمن وسلم التواريخ في الجزائر، حيث كانت ثلة من خيرة شباب هذا الوطن الغالي آلمهم قلبهم فلم يهنأوا للمعيشة تحت وطأة الاضطهاد الذل والإهانة،
التي عانوها من الاستعمار الفرنسي. هذا الاستعمار الغاشم الذي قدم بغية الاحتلال وسرقة كافة الثروات والغلال، ودام 132 سنة. فقد خططوا هؤلاء الشباب في مثل هذا اليوم ليكون شعلة تحت شعار ما يؤخذ بالقوة لا يسترد إلا بالقوة. دار الشباب الافتراضية لولاية الجزائر بدورها أحيت هذه المناسبة التاريخية. نوفمبر جل جلالك فينا، نوفمبر جل جلالك فينا، ألست الذي بث فينا اليقينا؟ سبحنا على لجج من دمانا، وللنصر رحنا نسوق السفينة. دائما مع احتفالية ذكرى ثورة نوفمبر المجيدة، أحيت دار الشباب عبد الرحمن لعلى الذكرى تحت شعار نوفمبر الكفاح، نوفمبر التحدي لجزائر جديدة. اختتمت جمعية ترقية الفتاة بمقرها بحضور طبيبة نسائية ومختصة نفسانية فعاليات الحملة التحسيسية والتوعوية الخاصة بالشهر الوردي التي دامت أسبوع حول الوقاية ومكافحة سرطان الثدي، وكذلك بتقديم معرض متنوع لما تجود به أنامل الفتيات، إذ أنجزت هذه المناسبة خلال الحجر المنزلي بمرافقة منشطة مختصة. جرى يوم 28 أكتوبر الماضي رياضيو عدة تخصصات فحص الPCR على مستوى المركز الوطني لتجمع وتحضير مواهب النخب الرياضية بالسويدانية تحت إشراف المركز الوطني لطب الرياضة، وهذا تحضيرا للاستحقاقات القادمة وفق بروتوكول صحي صارم. والتخصصات المعنية: الاتحادية الجزائرية لذوي الاحتياجات الخاصة، الاتحادية الجزائرية لكرة اليد، والاتحادية الجزائرية للجيدو. بدورهن بطلات المنتخب الوطني للجيدو يواصلن التدريبات مثل ما نشاهد في الصور من القاعة الجديدة بمركز تحضير الفرق الوطنية فوكا، وهذا تحضيرا للاستحقاقات القادمة. مباشرة بعد ضخ الغلاف المالي من قبل وزارة الشباب والرياضة وتنفيذا لتوجيهات رئيس الاتحادية الجزائرية للكاراتي دو السيد سليمان مسدوي بتسوية أجور المسارعين المتوجين في مختلف المنافسات الدولية، إذ أشرفت أمينة المال للاتحادية على عملية تسليم الصكوك للمسارعين والطاقم الفني، حيث جرت العملية في ظروف تنظيمية محكمة وباحترام التباعد الاجتماعي تجنبا لتفاشي جائحة كورونا. تواصل الجمعية الشبانية للبيئة والسياحة ببلدية المحمدية نشاطاتها في مجابهة كوفيد-19، وهذا ما وقفت عنده مؤخرا لعملية تعقيم للمدرسة الابتدائية زينب أم المساكين. في سياق ذي صلة نظمت جمعية الابتسامة حملة تعقيم بمدرسة الوئام ببلوغين، وكذلك تقديم الكمامات للأساتذة والتلاميذ، وهذا لتوفير دخول مدرسي آمن وسليم، وهذا كذلك طبقا لنشاطات الجمعيات والرابطات التي تقوم بها كل الجمعيات والرابطات المنتسبة لمديرية الشباب والرياضة والترفيه لولاية الجزائر منذ بداية الجائحة. ومع ركن التنشيط عن بعد دائما في نشاط الخط العربي من المركز الثقافي عيسى مسعودي بحسين داي، نسافر مع عالم الخط ونعود. بهذا مشاهدينا وصلنا لختام حصادنا، ابقوا أنتم أوفياء برنامج عين على الشباب عبر الويب. السلام عليكم.